البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الخريجه خرجتها. قلت علاش ما نشاركش مع البنات. عندنا واحد البلايصه هنايا تكون واسعه متسعه مزيان، كنخرجوا كنريحوا فيها هكا، كنبدلوا شويه الروتين تاع الدار. ها هي كبيره بزاف، كيخرجوا ليها الناس هكا. هاد البلاصه هاكا متسعه، كاينه حدا الطريق الكبيره. نتوما كيبان لكم الكيران وداكشي طوبيسات دايزين. هاد البلاصه متسعه وزوينه، كتجيب لي الوليدات حتى هما كيتنفسوا فيها شويه، كيكونوا محبوسين في الدار. تجيبوا لهم هكا بيكالتهم، الكره، اي حاجه، يعني واسعه بزاف تيلعبوا فيها كيف ما بغاو. عندنا هاد البلايصه كيديروا فيها الموسم البنات، الموسم على كتسمعوا بالموسم الطبوريضه. حريره حتى هي، ها هي كتشوفوا فيها واحد خويز هاكا صبري تاكل. سير اكرام اكرام. هذه هي البلايصه اللي كاينه حدانا حنا، هما الناس خارجين اللي بغى يبدل الروتين تاع الدار كيخرج بحال هكا. حنا درنا واحد الخريجه بحال هكا. صافي الشمس بغات تغرب دابا، نمشيو ان شاء الله للدار بحول الله. شوفوا البهيمات البنات، شوفوا البهيمات الزوينين. يلا بسلام عليكم البنات، نتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله.